متابعينا الكرام، القاط الولادي، قاط ولادي كامل، كابوي الجبي، كابوي لون زنجاري، زائدا سترة وقميص ورباط، 4 قطع عند الفانوس، كله موديلات اول باول. الموديل الثاني كله منشأ تركي، اسود ويا سترة نيلية وقميص ورباط نيلي، كلش ولاج. هذا اللون الثالث، 3 الوان الجبي عند الفانوس، هذا جوزي زائدا بيجي، 4 قطع، قميص، السترة، الرباط، بنطلون. الكرام كله على القوط الولادي، قوط ولادي، قاط كامل رسمي، قميص، سترة، زائدا بنطلون، زائدا بنطلون، بنطلون كتان، هذا خامة وشغل درجة أولى رسمي، موديلات كلش حلوة ولادية. هذا لون وهذا لون، كله عند الفانوس، بغداد الجديدة، فيونكة وقميص وسترة وبنطلون، 4 قطع، كله على الألوان الفسفورية. قاط الولادي 3 قطع، قمصلة، العفو قطعتين، قمصلة قطعتين، هذا بنطلون والسويتر مالته قمصلة، مطري، مطري خام وشغل درجة أولى، جيوب أمامية، والأعمار من 2 سنين ل5 سنوات، كامل قطعتين يجي. هذا اللون وهذا اللون، فسفوريات الجوانب، لونين يجي. عند الفانوس، بغداد الجديدة، يوميا موديلات بدون توقف. هذا مبطن من الداخل.